الفسنجون مثل ما طلبتوا. هو أكلة الناس قبل كانت تسويها بالبط، هسه الأغلبية تسويها بالدجاج ويفضل بالصدور، لأن الجوز غني بالدهون الطبيعية. جوز طحنته بست البيت وحمصته لحد ما طلعت ريحته وتغير لونه شوية. جدر حامي خليت صدور دجاج، وبس تغير لونه خليت له البصل. البهارات اللي لازم تنحط هي كركم، فلفل أسود وملح. الهيل والدارسين هو شي اختياري. خليت الجوز وشوية مي، طبخته وخليته نص ساعة على نار هادية. وراها ضفت العنجاز وخليت الزعفران ودبس الرمان وكثروا منه. ضفت عصير رمان fresh ويكون غير محلى، وبعدين خليت شكر، وكل هاي الإضافات هي حسب ذوقكم الشخصي. آخر شي عصرت ليمونة وعفته نص ساعة لخ لحد ما استوى تمام. طريقة الحمس والمنكهات تختلف من شخص لشخص، بس الفكرة الأساسية للفسنجون يكون حامض حلو. وبس بالعافية.